لابسه ستيانه؟ إيه؟ لابسه ستيانه؟ لابسه ستيانه. مو انت اللي بتطلعي على انستغرام كل إيه؟ فيديوهاتك ما لابسه ستيانه ابدا؟ ايه، وهلا حبيت البس، وين المشكلة؟ كيف لابسه ستيانه؟ لابسه ستيانه. حبيت غير جو. Sorry sorry، انا بعتذر، ما خصني، انت حره، انت حره. Sorry sorry sorry. Don't worry. قاعد بأمان الله عم اشرب كاسة متة، اجتني فكرة انه ليش يا احمد انت ما بتتابع المحتوى السوري على الانستغرام؟ تمام، قلت عادي، خطر ببالي انا يعني اتابع هيك محتوى، ففتحت الانستا وصرت اقلب بالفيديوهات، واذ بيطلع لي هذا الفيديو قدامي. يعني شو احكي انا؟ شو احكي انا؟ هلا ما رح احكي شيء، رح اترك لكم الحكي يا guys لالكم، وكامل حرية التعليق لالكم. وقولوا لي عن جد، قولوا لي ليش ما انا لابسه ستيانه على الانستا، وليش هلا لبسيتها؟ ليه؟ سلام.